قيادة ولاية وطي قررت أن تكون وياي. الاستطلاع مو هين، ممكن البنات تطنشك، ممكن تدفع رشاوي حتى يسوون وياك لقاء. طارق لا، على اموال الاخذ رشوه، على المسؤوليه كثرت عليك. طارق شخيرك وصل للناصرية، أنا حتى الصورة ما عندي. أنت تطلع بهواي مشاهد والشوخر، وهذا هو دورك بالبرنامج، لكن اليوم الاستطلاع مختلف. راح اوعدك هذا الاستطلاع حيكون من انجح الاستطلاعات وراح يوصل للمليون. طبعا اليوم موضوع مهم جدا، موضوع الشخير. اليوم جبنا أنا الحكم الدولي طارق زياد، ملك الشخير، رونالدو مال الشخير. اعطيني تيست طارق. خليكم يعني، شنو رأيك بالشخير؟ كلش مهم، يعني يعبر عن شخصية الإنسان وما في داخله. انه الانسان من يشخر يعني يطب. يلا محمد خلينا نروح غير مكان. مرات الواحد يكون ضايج، فشنو ما يريد يتجاوز، فما يريد يقسم بالحش، شو يسوي؟ يقسم بالشخير. ليش الشخر اني مودي اموته، يعني لازم ينهي حياتي، ليش عايش؟ زين، تعرفين هذا الولد منو؟ هذا ما لابس عدسات. وما زلنا مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين في برنامج الملايين، برنامج ولايه. جيب المايك، انت مو عندك طالع اسمك بالتايتل. دروح لاحقني لهنا. انت من اعزائي المشاهدين يا اللي قام يطلع بالاستطلاع. عندك نغمات معينه بالشخير؟ اي طبعا. يعني تحب تصعد تون عالي، تلزم سريع، دولي، خدمي؟ لا بابا، انا اشتغل على طريق كركوك. والله فكلها استلم السريع، اصعد جام وامشي. شلوني؟ احلى شيء بهاي النغمه الليش بالاخير. طول عمرك ما تنام يمنا؟ انت تشخر؟ انا لا ما اشخر، بس المرة تشخر. سكتة شلون السكتة؟ انا طبعا طلعت وياك الاستطلاع ما متوقع القى هذا النوع النادر من الشخير. قد توصل معدل بالشخير؟ يعني 120 130. يقول 120، انا مش عد ولي بس هاي سرعته مال 30 ماخذ سعد اليمين. نام، لا اقطعك تقطع. نام باكر عندك مدرسة. شنو رايك بالشخير؟ احنا بالنسبه لنا الرياجيل عادي. الشخير يعني تحسه زهرة اسد. فشي طبيعي بالنسبه لنا، بس بالنسوان ماكو هيك. المودرن اللي هو الحديث. امرؤ القيس قديم يعني حسب شكسبير. اكو مدرسه تتبع شكسبير اذا تعرف انت بالهذا. شخير شكسبيري. اي نعم. المسرحيين يعني دائما هيك يكون. شلون بالشخير؟ هذا صاحبك مو يشخر هذا؟ ايه يقول ربي لي يشخر. علي فاضل خلص صوتك لا ما خلاه. بعد ما تابعك علي فاضل اذا ما خلص صوتك. ايام صعبه هوايه، الله يساعد قلبك الله يعينك. ليش اكو شخير عن شخير يختلف؟ شنو يختلف؟ هو شخير خشن يعني ما ساقلينه لو شنو خشن ما ساقلين ولاقي هاي السالفه. السلام عليكم. اذا ممكن دقيقه من وقت طبعا هم يحبوني بس ما عندهم وقت. شخير خاص سيمفونيه. شنو؟ ما يدا اسوي لقاء. شو تريد؟ ما يدا اسوي لقاء. روح. السلام عليكم. شلونك استاذ؟ السلام عليكم استاذ. السلام عليكم. نسوي لقاء وياك دقيقة؟ خلينا نغير مكاننا. قرفته مو حلوة محمد. السلام عليكم. نسوي لقاء وياكم نريد. ونعمل كادر اللي يعني صدق واجهة للبلد. بامريكا ما لقوا حل الشخير، ايش عجب، مو دولة متطورة؟ احنا جماعتنا ما يشد وياهم. احنا جماعتنا ما يكمشوا اهم شيء. هم فشفوشي، احنا شخير يعني شخير. هم شخيرهم مال سلمون، مال كيوت. من قلب عاصمة تركيا اسطنبول، مو اسطنبول، أنقرة. شلونك حبيبي؟ الله وش بيه؟